طائفة معروفة بأكلها للحم البشر وشربها بالجماجم البشرية. تفاصيل أكثر عن هالطائفة رح تعرفوها مني أنا ديالا كيدك. طائفة الأغوري اللي بتعني الشجعان أو الذين لا يخافون. هاي الطائفة هم رجال دين هنود بيعيشوا على هامش المجتمع الهندي، بيعيشوا بعزلة ومعروفين بأكلهم للحم البشر واستخدامهم الجماجم البشرية كطاسات للشرب، عدا عن إنهم بيناموا في المقابر وسط الجثث المحترقة. الباحثين بيقولوا إنه المبدأ الأساسي لممارساتهم هاي هو تجاوزهم لقوانين النقاء من أجل تحقيق التنوير الروحي للتوحد مع الإله، أي محاولة منهم لتجاوز المفاهيم المعتادة للخير والشر. وأكد مانوج ثكر مؤلف كتاب أغوري إنه هاي الطائفة هي مجموعة صغيرة بسيطة بتعيش مع الطبيعة وما بيرفضوا حدا وما بينكروا حدا، وهم ما بيفرقوا بين لحم بشري أو حيواني، هم اللي بياكلوا اللي بيلاقوه. بشمال الهند ما بينضم للأغوريين إلا الرجال، بس بالبنغال يسمح للنساء إنها تنضم لهي الطائفة، وبيعيشوا الأغوريات بالأراضي التي تحرق فيها الجثث.